الشهر الماضي زرت تونس 25 يوم تقريبا، قضيتهم بترحل من مكان للآخر وبحاول قدر استطاعتي أتعرف على كل شي فيها، الأكل والتاريخ والطبيعة وأهلها، من الشمال عند البحر والغابات والجبال الخضراء للصحراء والواحات والقصور اللي تصورت فيها أشهر أفلام هوليوود، لطيبة الشعب التونسي، شعب الهريسة وجمال روحهم. قضيت كتير أوقات حلوة وحبيت في هذا الفيديو الأخير من تونس أشارك أكتر الأشياء اللي حبيتها. أهلا فيك في تونس. أول شيء التنوع العجيب بالأماكن والتجارب اللي ممكن تعيشها. بتونس ممكن تزور مدن عتيقة جدا وتتعرف على تاريخها اللي بيرجع لقبل آلاف السنين، لقبل الرومان والإغريق، وبنفس الوقت ممكن تزور الجبال والغابات الخضراء في الشمال الغربي، تحديدا في مدينة طبرقة وعين دراهم وغيرها من المدن. منطقة عين دراهم في الشمال الغربي تبع تونس أجمل منطقة خضراء ممكن تروح عليها على الأغلب في تونس. بالحق لازمكم تجيوا لعين دراهم وتشوفوا الخضار. كي تدخل تونس الخضراء لازم تجيوا الشمال الغربي، وخاصة منطقة عين دراهم ياسر مزيانة. ما ممكن تروح على المدن الساحلية إذا كان الاستجمام هو الإشي اللي بيستهويك، وعلى الطرف الآخر إذا بتروح شوي بالجنوب ممكن تزور جزر زي جزيرة جربة وجزر قرقنة، أو بتروح على الجنوب أكتر وبتزور الصحراء والواحات والثقافات الأمازيغية والقصور الموجودة في تطاوين وما حولها. كمان بزيارتك ممكن إذا بتحب تنزل بفنادق 5 نجوم، أو إنك تنزل في كهوف في وسط الجبال زي مدينة شنني. تنوع التجارب الموجودة في دولة تونس تنوع ما راح تلاقيه في كتير دول أخرى. تاني إشي الأكل. وين ما تروح في تونس راح تلاقي مطاعم شعبية بتقدم كتير من أنواع الأكل التونسي اللذيذ. المطبخ التونسي غني بالأكلات والنكهات زي الكسكسي والطاجين والسمك الرهيب اللي بيكون فريش من البحر، أو أكلات الشارع الشعبية الرخيصة زي البريك أو الكفتاجي واللبلابي. وطبعا في كتير أكلات أخرى راح تخلي بطنك دائما يكون سعيد طول ما أنت موجود في تونس. ثالثا الأسعار الرخيصة. تونس من البلاد اللي ممكن تروح تزورها وتستمتع بجمالها بدون ما تصرف كتير فلوس. ممكن تاخد تاكسي مثلا لمسافة بعيدة نوعا ما وتدفع أقل من $2، أو تاخد مواصلات عامة بين المدن تكون مسافة تقريبا 4 ساعات وتدفع بس $5. والسكن اللي متوفر على Airbnb. استأجرت هاي الغرفة في تونس العاصمة في مبنى قديم $20 في الليلة. وإذا حبيت تاكل بمطعم فخم مش راح تدفع أكتر من $10 على الوجبة. فبالتالي إذا كتير بتخاف على ميزانيتك وإنت مسافر، تونس من البلاد اللي راح تكون كتير مرتاح فيها بالسفر. رابعا السفر بتونس مش سهل خصوصا للباك باكر، لكنه كان تحدي جميل. للأسف المواصلات العامة ما بتوصل لكل الأماكن المهمة سياحيا، وكمان صعب تلاقي هوستيلات بكل تونس. بالتالي عشان تحل موضوع المواصلات إما بتستأجر سيارة اللي هو أحسن حل، أو إنك بتعمل أوتوستوب، الشغلة اللي منتشرة كتير بين الناس الموجودين في تونس. أما بالنسبة للسكن إذا حاب تنزل في هوستيلات، صحيح ما راح تلاقي ولا هوستل اونلاين، لكن ممكن تعمله انه في اماكن اسمها مراكز شباب. هاي الاماكن بتلاقي فيها غرف ممكن تستأجرها، بالعادة بيستخدموها المحليين والطلاب. ممكن تدخل على جوجل وتكتب مركز شبابي وتلاقي واحد منهم، تتصل عليه وتحكي لهم بدي اجي، ممكن يستقبلوك كسائح. الموضوع مش كثير صعب. خامسا اكثر اشي حبيته في تونس هو كان الراعي الرسمي لرحلتي في تونس اللي هو الشعب التونسي. وصلت تونس وصرفت بأول يوم €100، ولما طلعت من تونس بعد 25 يوم كان لسه ضايل معي شوي من هاي الفلوس. والسبب انه الناس كانوا يستقبلوني في بيوتهم، اكلت من اكلهم، ولكرمهم الكبير اغلب الوقت لما نكون طالعين مع بعض ما حدا كان يخليني ادفع حتى لو حاولت قدر المستطاع. كم الحساب؟ نسيت سماعاتي مرة في واحد من الباصات العمومية، ورجعت له بعد 10 أيام ولقيته مخبي لي إياهم. الزلمة حكى معنا وهينا بالطريق. جيت أخذت الإيربودز من سيد، والله شكرا خليتهم بعد 10 أيام تقريبا، وكانوا لسه عنده. ما توقعتش أبدا ألاقيهم.
نزلت في يوم اني نازل على الجنوب في تونس، فتواصل معي واستقبلني بعض اهل المدينة واخذوني معهم هديك الليلة نخيم في واحات مدينة نفطة احتفالا براس السنة اللي كان في هذاك اليوم. طب الى الغابة، الى الغابة، الى الغابة. نفطة بلاد الواحات والنخل، بلاد الصحراء والناس الطيبة والجود وايش والكرم حفظتها صح؟ ايه. وطبعا صار معي كتير قصص رهيبة تانية غير هدول القصتين اللي خلاني اشوف انه الشعب التونسي فعلا شعب لطيف ورهيب وما في زيهم. فبالرغم من صعوبة السفر في تونس، لكن طيبة وكرم الناس بتخلي تجربتي اثرى من اني اقدر اقيمها. هذا كان الفيديو الأخير في تونس، أتمنى السلسلة عجبتكم. بنشوفكم في فيديوهات قادمة من دول أخرى. كثر الله أسفاركم. سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم. وتونس تؤنس من جاءها وتدركه حسرة حيث سارت. الله.